تصوروا مدونة فيها 3 القوانين، 1000 مادة، في سرية تامة وكانها امراض سرية. لاول مرة في تاريخ المملكة كنتحداكم الى عمر شي موضوع خدا هذا السر. علاش؟ حيت جايبه القنابل، ما بغاوش الشعب داك الشيء يسيق الخبار. صاد تغير. داز القانون ديال المعادلة وحلف وهبي وفى بالحل. والله ما وهبي، حنا كنساهموا في التضليل ديال المغاربة. نقولها لكم، كنقولوا وهبي ماشي وهبي، هذا توجه وهبي، واجهه ديالو وهبي. شنو دور وهبي؟ وهبي عنده هاد القدرات هكا. عقلتو ملي كان مع بن شعبون هو في المعارضة عنده هاد الحركة، اولا ملي كان كيغوت، عقلتو ملي كان كيغوت في وسط السي وهبي المحترم. عن هذا هو وهبي مثلا مع قدام بن شعبون في شي مادة ما عقلتش ديالها، باش كان كيناقش المادة بحال هكا. وهبي عرف يدير هاد الحركة ويقرا بلاتي، هذه 50 عام وهذيك يوثق بها بحال هكا ويقدر يهبطها. هذه قدرات وهبي، وغيغوات ويتواجه مع المحامون. وهبي يقدر يدوز لك شي حاجة، يعني بغيتي تدوز هذه عنده هاد. ايوا حنا كنخلصوا الثمن معاه وما غيره. المملكة المغربية مابقاش عندنا كاع قدها على عينك ابن عدي قانون ما تحاربش الفساد.